أسعد الله أوقاتكم مشاهدينا في هذا الصباح من سوق الجمعة في العزيزية، مشاهدينا ومتابعينا وحلقة جديدة مثل ما تشاهدون. خليكم ويانا في تفاصيل أكثر. نزلت البلابل، بلبل الهزار الواحد ب15، الزوج ب30. نزلت البلابل مال برينج الواحد على 25، زوج 50. تحياتنا لكم، اشتركوا بالقناة حتى نستمر وياكم. الواحد 25، زوج 50,000. أفراخ نزلت جديدة يوم الجمعة، لا تنسون اللايك واشتراك حتى نستمر وياكم. هذا البلبل ب30,000 يريده الولد. هذني بلابل أربعة يريد ب150,000، زوج 20,000 البلابل يريدين. هذا البلبل أليف يريدونه ب25,000، زوج عرايس 50,000. شوامل على 25 الزوج مالتها. هاي الزوج على تك على 4. هاي الطيور اللي مكومة التك 3، التك ب4، الزوج ب8 تور. مشاهدينا هاي الزوج ب5000 دينار، يطلع التك ب2.5. هاي التور، هاي التك على 5. اي طير يعجبكم. زوج الحمر ب6، التك ب3. هاي الزوج على 50، الزوج على 50. عرايس مو مال مطيار. هذا كل من على سعره. بلاش بلاش للطيبين. كل من وسعره، ماكو ترى سعر. الزوج ب8، التك على 7. هذا هولنديات. هاي الزوج تور ب6000 دينار، التك ب3. مشاهدينا ونشوفكم قادم.